اللي حسن دابا في نظريتك؟ واش زعما فاش كنا كاريين ولا دابا حاليا فاش رحنا في هذا السكن الاقتصادي؟ واه قولي لي. والله الا الكريم احسن من هذا السكن. ياك دابا اجي بيني وبينك، شحال قلت لك من خطره وشحال كنت كنقولها لكم ما كنتيش كتسيقي. ايوا كل واحد راك عارف، الناس خصهم يديروا، كنقول ندير داري وعلاش حتى الا متنا الله يسلم نخليوها لبنيتنا، واش غنديروا؟ ولكن شوف دابا انت، هي دابا حنا بحال دخلنا في واحد الحرب مع الله عز وجل. انت الربا راه حرام، راه كتعلن حرب على الله ورسوله. وهذا السكن الاقتصادي راه اش غنقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله. الله ياخذ حتى هما فيهم الحق. والشكوى الله فلوسنا لا، انت كتشوف لا حول ولا قوة الا بالله. دابا ما عندنا ما نديرو، دابا ما فكرناش في الاول، خصنا نفكروا في هذا الشيء هذا. اش غنقول لك انايا، راني عييت ما نقولها لك، غير انت الله يهديك راسك قاصحة المرأة. كنت كنقول لك نصبروا وحنا كنتقاتلوا، وانت راكي اصلا راكي عارفه الخدمة ديالي يلا على قد الحال، يعني ماشي في المستطاع ديالي انني باش ندير الدار وباش ندير كذا وباش ندير هادي وباش ندير هادي. ولكن اش غنقول لك انايا تنتطمسوا لي العينين وسعفتك. سكننا دابا اللي عطا الله عطانا، الحمد لله دابا ونشكروه. ما عندنا ما غنديرو دابا. شوف دابا اصلا ما بقى لنا حتى شي حل، واش فهمتي؟ ما بقى لنا حتى شي حل. انت كتشوفي الفلوس اللي كانت عندي كلها investiتها في هاد الدار هادي، في هاد المشروع هذا، وداك المحل اللي شركت فيه انا وداك السيد، راكي تتشوفي ما كاين لا تجارة لا بيع وشراء. جات هاد ال confinement ديال هاد كوفيد 19، الشكوى الله. انا كنت عارف، انا كنقول لك راه الربا طريقها كحلها. غادي نقول لك دابا هاد الحي هذا اللي سكننا فيه، واش دابا زعما كيظهر لك في هاد الشيء؟ انا في هاد الساعة ما دابا هي قالت راك عارف، عاد يلاه سكننا مازال ما عرفناش، ولكن خافينا البنت بنيت وحده. ويا دابا هذا هو، انا والله ما نكذب عليك. كتقيد في الخدمة، انا كنقيد في الدار، هي كتمشي للمدرسة، تشوف المدرسة بعيدة عليا، انا عندي عين عوينه وحيده ما بغيتش نضطر فيها. لا حول ولا قوة، الله يدير لنا شي تاويل ديال الخير. امين. الله يدير لنا شي تاويل ديال الخير. سروال البنات 400 وسروال البنات 400 و400 400. فين اخويا عادل 1000 ريال ومازال ما سفانيش صاحبي، سير معاك انت ما 1000 ريال كتسالها لك، فين كتسالها لك؟ ايوا سير ديها بالتاسعه صاحبي. كيفاش تكون انت؟ مدريك على مدريك اش اللي دايرة. لا لا. سير اصاحبي، خلينا نخدموا على راسنا بعاد مننا. وسير بعد منك، بعد ما تخبر، سير على خنشاش، سير سير، راني نعوض. صافي سير سير حالات. صاحبي مدركه تبا برنوس، صافي مدركه. خلي الله الا بها. والله الا ما عاد قلت الدري راه برنوس. ما نحن السلطة هذه ما كان ماشي في السلطة هو. ديال البراس. وما شفت على مول الحبس عقل عليا. انا شاد معاك. مدركه. الله يخليها سلعه. يلا نمشيو عند الميلاد ديال الشيخ، يلا. غيروها الشيخ، يلا. يلا ما كانت على بالنا والمدير ولا كان معاهم مربوحه مشات ساعة مربوحه. بالك تقول اسمع اسمع. كبير. اسمع اسمع، ايوا وفك وفك فك اصاحبي، فك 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 انت اللي حمقتني. انا خايف خويا، ياك ها هي. دغيا دغيا. انا ايوا انت معمرت هذا. اسمح لنا خايف خويا. رش 1000 ريال، 1000 ريال اصاحبي، لا كتبقى كتشوف فيه. هاي 100 درهم، هاي خايف خويا. يا ربي تاخذ الحق، حنا كنخدموا غير بالحلال ولا حاط علينا حاطينا الشكوى والله صاحبي، الشكوى والله، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. يا ربي تاخذ الحق، الله يخلصها. غيروها شوية. مليح هم المليح، هو عاوتاني جا را هاطي هاطي، ها الحلاوة 4 دراهم دابا يا المراة را. فين هذا؟ هذا بروش بقى فينا ما ماشي 400، ماشي 400، ماشي 400. 400 عليك شي بحال وتشغل الصافي دابا هو هذا يعطيه ديالو، يعطيه رزقو، صافي هو هذا. حبيت تبت غلطة. يلا. ما ارجع نقول لك. شكوى والله، شكوى والله، اللي يدير يا ربي دير معاهم شي ما درنا معاهم، وحنا درنا بعنا وشرينا تابعينا، والله يدير شي ساعة، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. عمر ميكا. ميكا دير ميكا، باش دخلنا البشرة مع الشيطان تبغي نسمى الملاوي. هذا شي واحد مقودة عليه كتبيع انت مبقل، صافي شد محمد بركة، صافي ما يشد بركة. خليها سلوى اللي بقى. ايه خليها. ديك صافي طا واحد. مالك؟ هاني بابا باش نجيبوا لها رواية، ها كما سمعتي تسمعني خلقنا ما يضيعنا، احنا بخلنا باش نجيبوا لها رواية حميده. ايش يا خاي؟ ايش يا بانا؟ ها هادي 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 هادي، هانتوما با هاد الخميسه هادي 10 نديرو فيها هاد الخميسه هادي، ها انت وياه. شبويبه. ياك. سميتنا بلاكاس شرفية على ولاد تاع الناس المليح اني بعد ولاد بوخطايا ولاد بوخطايا الحمد اللي عندهم الرزق ما كيزكيو وما كيصدقوا، ما هادو انت بغيت نوبة عندنا علاش نساوهم ونكلفوا عليهم ولا نضربوا عندهم شي دويره بلاتي لا تفاجات ولا حولهم العكاس هادي يديروا بها الطيب، هادشي ما كاين، هذا هو الحساب، يلا سير. السلام عليكم. باتي مزيان؟ عافاك عطيني حليب جوج خبزات. على خمس مرات عندك. موسيقى. انا نور الدين. خويا. اش 1000 ريال مسمى؟ اش 1000 ريال مسمى؟ كرش 1000. الله الله الله، قريطيسه. فين كتسكني انت؟ فين كتسكني؟ هضري معايا. فين كتسكني؟ هضري معاك. فين كتسكن هذا خاي نور الدين؟ صافي. ها؟ دابا غم لا. إيه، فين كتسكن المهم؟ يا بدك هو. ياك عاد تسكن هنايا. وصافي. ايوا كاين انا مصور القليش، انا مصور القليش، انا مع ما نتفك، انا مريض انا. صافي با يا غم اللعبة با وسير. والله تعالى ديما على هذه الحالة هذه صاحبي. واش هذا باغي يموت ولا شنو باغي يدير هذا الراجل؟ والله يعفو يهدي ويهدي الجامعة خويا. سلاك اصاحبي سلاك. غير واحد ثلاثة الحبيبات. بعدا داك مول الحانوت. شنو هو؟ الخلطاس لا. اللي شي حاجة المرض فوق لا. عطينا دابا وديك الساعة نمشي نشوفوا واش عطيهم وحيده وحيده. هاي القطاس العربي. وسميتو وين هذاك الشيء شي جا انا هادي ما دير ما كاين دابا شنو دابا صفتو معايا. بغيت نتعرف معاك. رجولة تغمر اللعيبة ويلا با. كعرفوا. ايوا فين انت يا دابا؟ هاد العشاء مازال ما بغى لا يطيب العشاء، مقابله لي ديما التلفازه وهاد المسلسلات. راه بوطه. وخلاص ما هاد المرض هذا. وفين هي دابا البنت هاد الخبز اللي مشات تجيب؟ تجيب خبز وشوف بنتك فين راها. وعلى حماق كي داير وعلى مرض لا حول. واش انت كتخيلي مقابله لي غير التلفازه ولا اما التلفازه اما التليفون؟ ما ندير التليفون هرستيه لي. ايوا قابلي دارك شي شوية وانت ملي جينا العشاء هو كيطفي الكوزينة. ملي جينا لهاد الدار وانت لا حول ولا واش قوة. غندير؟ عييت بتماره. عييتي. عييت. تقولي ما عاد كتريبي لي الجبال. هاد النكرد ياك راه بزاف. شوف رانا انا شي نهار غادي نبات ما غنصبح. انا عييت. بقيت متبع رايك، بقيت النار الله. ما حيلتي للولاد، ما حيلتي للطياب، ما حيلتي للتصبان الصباح. انا داك التصبان داك ما جايبليش حتى الصبانه كي العيالات. الصبانات، ثلاثة الصبانات اللي حقتي الله يعطيك شي راه ما كنبغيش انا ندعي في بنادم. انا انا شي نهار غادي ما غنخوات. باك نوض شوف شي بنتك فين راه. ويلي ويلي ويلي. يسمعنا اخبار الخير. وفين عمرنا شفنا معاك شي خير. يسمعنا اخبار الخير عمرنا شفنا. ويلي بنتي. ها اللي قلناها. مالكي مالك؟ اختي، ما تخافيش، ما تخافيش. مالك؟ ياك لاباس اخويا نساء؟ خويا، انا نحكي لك اخويا، ما تعصب ما والو. ياك لاباس اخويا العزيز؟ خويا، نقول لك اللي كاين، انا خويا حساب الموتو وانا جبت اخويا، انت الطبيب، انت فين ما بغيتي، ما تخلع. مالك انت من رجلك؟ كنقول لك راه تعطلتي، شوف بنتك فين راه. انت راكي اش غنقول لك؟ شوف اخويا، هذا مشكل بسيط اخويا، انت الطبيب، انت اي قلت لها. واش البنت لاباس اخويا؟ اخويا شوفوا لها، هي الا بغات شي حاجة نديروها معاها. وهضري. يا بنت الطبيب كتحرك. واش كتحرقك؟ هضري، تلقي الهضره. صافي، غير قاسنا بابا، صافي ما كيفاش قاسك؟ ما هضري، واش يا بابا بحالك بحال امك، بحالك بحال امك. اخويا. لا، هضرة جوج بحال امك، الناس كلشي كيسمع فينا. شوف اخويا، انا ما حلفتليش نهز موتو ونهرب، ولكن انا راني جبتها. اسمعني اخويا العزيز، راه انت راه باينة فيك ولد عائله، حنا راه اخويا شوف، راه غير الساعات ولا شي ظروف خارج على هادشي كاع، انت راه فهمتيني، هادشي راه غير مكتب الله كيتصرف. انت واش غنقول لك؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. رغما على هاد الصعوبات وهاد الشيء، انت راه باينة فيك ولد الناس. جلس اخويا، غير جلس بعدا، جلس واحد الدقيقه، الله يرحم الوالدين، جلس جلس اخويا جلس. ناقص كاع ما الخوف. اش غنقول لك؟ انت غير سيري التريك، اش غنقول لك؟ الله يخليها سلعه، الله ينعلها سلعه. دوري وجهك عليا الليل، حيد انت عليا هاد الصباط نشوف واش رجليك شويه. اه شويه، ما كتحرقنيش بزاف. تلقيها، ديريها، وقفي، ديري شي حركة مزيانه. مزيان. اش غنقول لك انت يا اخي؟ انا راني كنجرب انت ما شوف المشاكل والظروف اللي كنعيشوها نحن انا معروف قدام الغالي وذاته هاد تريك النحس هذا يا خويا اللي قبلت الله. اش غنقول لك؟ لا حول ولا قوة الا بالله. السكن الاقتصادي، السكن الاقتصادي. كلشي دار ديورو، ما بقاش انا في الكراوه. تجينا لهنا يا خويا. خويا. سلطوا بينا، اش غنقول لك، شي كمامر وشي هذا، لا حول ولا قوة الا بالله. ورحنا عاد شوف، ما اش غنقول لكم، كنا عايشين اخويا حياتنا عادية طبيعية بحالنا بحال الناس، كنخرجوا حتى حنا ال week-end كنتساراو، فهمتيني؟ انا واحد الانسان يعني اللي في شكل كنخدم على راسي، كنخدم على وليداتي، وكنبغي نعيشهم احسن عيشه. واخويا منين جينا هاد السكن الاقتصادي، اش غنقول لك، بحال اللي دمرت راسي بيديا، وبحال اللي كنشوف دابا الرمانه غتشتت لي. انت يا رجليك لاباس؟ قاعد انت وبنتك اللي عطيها شي حاجة ولا يصوب لها رجليها ولا دير لها شي ديال. خويا، اللي بغيت نقول لك هو ما عمر المشاكل كتحل بالغلط، وانا كنشوفك اخويا معصب، والعصب ما عمره كيكون معصب. انسى اخويا العزيز. ما عرفتش شنو هو السبب اللي معصبك. غير اسمعني. انا اخويا العزيز، واش واش السكن الاقتصادي ولا عندك شي مشكل في هذا الحي ولا شنو هو المشكل اللي عندك؟ اسكت اخويا، اسكت اخويا العزيز. انا راني شفت فيك اخويا الشوفه ديال الخير، فهمتيني؟ شي مهما جون هكا دابا واحد اخر. ها كل خير. هاد النهار كله وداك المسخوط غابر، ما عرفتوشي فين مشى يا وليدي. شكون غيخدم عليك وشكون غيديها فيك وما عنده غرض، ما دايهاش في العالم كاع، وقال لي غير طلبت مسخوط الوالدين. ها شكون يوكلك؟ مزيان مزيان، هذا هو الرجل ولا بالك. هاي هاي هاي. هو واحد الموسخ، حاشا وجهك العزيز، واحد شنو غنقول لك، واحد الشمكار سميتو بوزي هنايا كيبيع الفانيد. نجيك اخويا صريح، راه شوف، راه العفو لا اخويا، راه غير لقاني ساليس بحال دابا وبوليداتي وكذا، ما راني نغرق عليه قبيلة ما احترمنيش اخويا. اللي قلت لك ها وراه اش غنقول لك، لا عيك عييت ما نهضر معاكم، نقول لك راه هاد الاحياء هادو. معاك ضابط الشرطه، وانا عليك نقلب عليك المجرم. مرحبا اخويا العزيز، مرحبا. غير جات في الطريق. مرحبا اخويا. لا ولكن واش حنا الرجولة عاوتاني، واش اخويا شمنا شي كلمة د العيب ولا؟ المهم السي يونس، ياك؟ اه سي يونس اخويا، شكرا بزاف. هذيك carte visite، كانت خاصة بنيته شي حاجة اجي عندي الاد ديالك. الله يحفظك العزيز، راهم الرجال راهم باينين. بالنسبة لذاك المجيب كون هاني، انا نهنيك مني. ياك اخويا، ما شرفتينيش اخويا بالسميه ديالك. اوه يا شاكير، خويا شاكر العزيز، الله يحفظك اخويا شاكر وفرصه سعيده. الله يحفظك اخويا شاكر وفرصه سعيده. جلس ولدي، الله يعطيك تشرب معنا كويس. الله يكبر بك امي. الله يعطيك الرضا، مرحبا بك في اي وقت. شكرا اخويا، واي مساعدة انا موجود. راه المراية عندي العزيز، شكرا لك بربي، الله يحفظك. وليده خويا خالد، يا لطيف يا لطيف يا لطيف. خالد تتفاهم، خالد تفاهم خويا، عز عليا امي. سخط الوالدين يا سخط الوالدين، مقابل غير الشرابات وانت ما الشراب. خليني غير خاف يدير على حاله يا سكاير يا المصطفى، عطا الله وعالي. خليني ندير سيدي، ما كتندبي. كندب ندب. واخا ندير. ندبي. ندبي السكايري المصطفى، هاي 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 هاي، شوف السكايري، شوف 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 المصطفى، هذا هو الراجل باش محسنة. فاطمة الزهراء، فيقه بنتي، فيقه. فاطمة الزهراء ودغيا بنتي راه مشات. انا واجدة ماما، انا جاي. شكون؟ السلام عليكم. مرحبا بك. شوية. لاباس الحمد لله. لاباس خالتي. الله يسلمك يا خالتي. شوية. بخير، مرحبا بك. الله يبارك فيك. انا مع الصحيحة خالتي، مزيان؟ وحنا كنحمد الله، الحمد لله. تشربي شي كويس؟ لا والله ما قديت. لا اختي والله ما قديت. واش شفتها امي؟ كي شفتها؟ علاش؟ واش حاطه هنايا؟ خالد خويا تسلم على خويا. هاي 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 عاين عاين، ما موجداش موجده، وشكون هي؟ عندي بنتي هادي ما خصناش، لا فاطري لا والو. ما اختي داك الموسخ ديال بوزي، والله ما نعسنا هاد الليلة، اكبر موسخ الحومه اللي دخل ليها، الله يستر وصافي. بوزي تعرض لي في الحال، ما بغيتش نقولها بابا شفتو معصب. هادشي كامل ما قلتيهاليش. راكي عارفه بابا معصب وما بغيتش نجبد المشاكل، وداك غير موسخ يمشي يوسخ فيه يديه، عارفه بابا كي داير. بس ليه ما قدرتش نقولها لبابا. ردي بالك اختي من داك بوزي، راه اكبر موسخ، راه شحال من وحده اللي شد واغتصب، والله راه ما كيحشمش. يلا اختي دوزي بخير، الله يهنيك. الله يعاونك، سمحي لنا لا تجي مرة اخرى اجي ان شاء الله. مرحبا بك، شكرا. سمحوا لي على الدخلة. لا مرحبا بك اختي، مرحبا بك. لا حول ولا قوة الا بالله في العافية. حنا وساقط باك الخبر هاد النهار يبقى غير كيندب. عرفتي اش غدير بنيتي؟ نوضي حيدي داكشي ديالك الكتوبه ولا شنو، يلا نمشيو نحكي العربي قبل ما يجي باك نحطو في الخدمة. يلا نوضي بنتي دغيا، نوضي وقفي هنا الشكو به والله. اجي خليها وليدي دبر راسو، الله يهديك، كنطلبوا لهم في الهداية. جلس اجي نعطي لولدي، ما بغى لا يحشم ولا يتسحيا ولا والو، غنقصف ديما فاقصني، ديما مجنني، ديما مغربني هاد مسقط الوالدين، ما بغاش يهديه الله. علاش بابا ما نعيطوش لداك الضابط اللي جا عندنا داك النهار؟ قالنا ولا بغينا مسكين وخاف نعيط له، يعيط يقول لها باك اصبر نشوف carte visite ديالو هنايا. السلام عليكم، كي بقيتي ولدي؟ لاباس عليك؟ بخير. انا مين ديك البنيته اللي قصي الباه بالموتور. كي بقيت؟ لاباس شوية الحمد لله، اللهم لك الحمد. راه بغيتك اولدي الله يعطيك الرضا في واحد الحاجة. عرفتها صافي ولدي، انا غنلبس جلابتي ونجينا وبنيتها. شو الله يعطيك السر بلا ما تقولها للراجل، راه كنعيطوك بلا خبار. واخا ولدي الله يعطيك الرضا، الله يعاون ولدي. يلا نمشيو عندو، يلا سنينا بنتي انا نلبس حوايجي. واخا. لا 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 لا. اهلا. ها كيفاش؟ صافي كتشوف راه واحد كيقلل عليها العين. الدنيا تعيش معايا هنا. السلام عليكم. ما فين اخوتي؟ ياكم ما كتسناو داك المجرم تفوز. والله الا هو الصراحة عليه خرج على ولاد الحومه كاملين اللي ياخذ فيه الحق. خلانا درا شفت ال service ديالك يا هذا صاحبي العفو لله. عندك ما جبنا شي لعبه في سرعة، جبنا شي لعبه عيانه البارد عاوتاني حمو. جبنا خوتي شي حاجة زوينة يتعامل معنا، إيه هو في هاد البايص هادو كيبغي يتمنا كيخلينا مفرقعين بالعاني سكار، ولكن هو ما نعرف نصب عليكم يا بخير. انا عايز واحد شوية بعدا. ها هو شا فين اخاي بوصي تليفون صافي شاعر في الطرف. حياتي صوني على الموعد الاصلي ديالك. ليلة سهلة لي خايبة والله ما بقات لي شي حاجة. فلوسنا بجيبنا. والله ما بقى لي، انا غير اسمع، انا عاد برت على بعض الباك غير اسمع، خرج لك الباك سبقت على العالم والروينه، وداك البنت اللي كتسكن هنا اللي عاد جديدة ديال يا خياتي. هادي شتي عيني كتحط عليها هادي كلشي ديالك، كلشي ديالك نتايا. نمشيو عليها للحبس بالله وحدك اخويا. صافي هذا قال كلشي ديالو. هضره السيونس بعدا ولفتي معنا في هذا الحي ولا والو؟ واش غنقول لك اخويا، لا حول ولا قوة الا بالله، بيني وبينك ندمت. علاش السيونس؟ اخويا اش غنقول لك، داك الموسخ ديال داك بوزي اخويا لا حول على ميكروب. ياك لاباس؟ اخويا والو باس، غير المهم اش غنقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، الله ياخذ فيه شي حق وصافي. اخويا هذاك على حتى حنا براسنا النهار اللي سينا سكننا هنا ندمنا كاع يا خويا، والله الا ندمنا. والله شي حق اخويا، ما نكرهش نبيع باقل ثمن كاع اخويا. انا براسي والله العظيم شوف مشاكل كبيرة وقعوا لي مع العائلة ولا مع الوليدات بسبب داك الطاغية، الله ياخذ فيه شي حق. خويا اخويا دابا هذاك راه ماشي حتى الحي ديالو، ما ساكنش هنايا، ما عرفت منين جاي داك المصيبة كيخلي الحي ديالو وكيجي كيعمر هنايا. علل علينا العفة بزاف اخويا كاع. بيني وبينك اخويا اش غادي نقول لك، والمخزن حتى هو ما دار لا تدخل لا حتى شي حاجة، راه كان مقبوض عاد خرج. عاد خرج داك المصيبة كيخرج هو انت كتعاوتاني ما عرفت كيفاش لا طاحنا، حتى قلنا تهنينا الشكوى بيروح موص. ما لا حول ولا قوة الا الله ياخذ فيه شي حق. امين امين، الله ياخذ فيه شي حق والله يهديه. يلا الدراري طلق راسك، طلق الدراري. كتعبر الحكومة ايه هي الزق تبعينا. درهم تساعد. كدير شحال في عمرك؟ 16 عام. 16 عام وجالس هنايا؟ ايه كنتفرج. زيد. اش كدير انت؟ شحال في عمرك؟ ها؟ زيد تمشي للدار. اش كدير؟ اش كدير؟ جوج مع الدراري. عندك لاكارت انت؟ كدير؟ اش كدير انت؟ عاد عزيز بوز عفوا. تخافوا منه ولا كيف؟ تخافوا عزيز بوز انتم؟ كديروا ليه؟ ها؟ تفضل مع السلامة. ها جا. زين. كدير؟ ذاك ديالك ولا لا؟ سول. سول واش كيعرف عزيز بوز؟ عزيز بوز كلكم ما كتعرفوش شنو ما تنتهي؟ كيفاش؟ ما شنو ما؟ ما انت شي لعباش. البلاكات ديالو؟ لا ما عنديش. عارف على شي انسان. شي لعب في لاكات. مش عند شي قرار. شوف لاكات ديالو. ان شاء الله. واحد عزيز بوز ما تعرفوش؟ لا والو ما عارف. وانت عزيز بوز ما تعرفو؟ كدير انت؟ لا تمام. تعرف عزيز بوز؟ تعرف واش هادشي دير خدمة. حبيبي كونك السلام عليكم. خويا هشام عارفين ولا يقولكم عليا. كتعرف خويا؟ لا ما كنعرفش. ها؟ هو ولد الحومه ما كتعرفوش، ساكن هنايا انت؟ انا ما ساكنش هنا، كنت ساكن هنا واحد شحال هادي ما بان لي عزيز. شنو كدير هنا؟ هنا ولد الحومه. ضرب ادم ما والو، ما عندي والو. صافي الله يخطيك الشيخ العزيز والله يقويكم علينا. الله يخلي ال service على خير وبخير. يلا الدراري يلا. ولدك هشام ديال البوصي شاكير. لا شاكير. انا الشيف شنو نديرو معاك؟ هو راه عارف شنو راك عارف السي دريس. اول مرة نطلبوا منك الطلب السي دريس، غير خدمتك راه كيهضر معاك. انا ما بغيتش نديك دابا، راك عارف المنتج اللي عندي. يلا قال على وجهي نعرفوك كنا نعرفوك فهمتيني. قال على وجهي. يلا الدراري يلا. شوف الام ديالو غتكون 16 الصداع شاكي تلعبوا دراري الريسك. لا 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 معاك البوليس. لا لا علاش؟ كاين بوصي ولدك. لا سيدي علاش؟ هاي كيس. لا لا غير سكسي. ولدك الحاجة فيها ما كاينش ولدي. دخلت مات في انواع. علاش مال ولدي مالو شنو وقع؟ علاوي اقلب اضرب بيت هنايا. اقلب كلشي كلشي، قلب الفيترينا الماريو كلشي، بس خليو تا بلاصة. شاكي كوزينه كوزينه شاكي. لا لا عندنا امر باش نبقاو على الخط. واش هما اللي جاب الدار؟ ما كاينش شي وليدي انا ولدي ما شحال هادي ما جاش. شحال هادي ما جا، راه شي 15 يوم ما شفته ما عرفتو ما سولنا الدراري قالوا لنا عندنا. لا ما كاينش شي عندي. فهمتي راه خاصك تعاوني معانا، حنا كنديرو غير خدمتنا. وولدك فهمتي راه مجرم خاطئ كيبيع المخدرات وراه صافي ما بقاش فين عندنا الحد. عنده بزاف الشكايات عليه، راه كيتعدى على الناس وما خلى ما دار في الناس، الناس كيتشكاو منه بزاف. المهم لما تعاوني معنا المهم وراه كيزيد غير يضيع راسو ولا ظهرو بلا يربح. وراه كوما قرب على راسو كوما راه غادي يخفض عليه. المهم ما يمكنش انا ولدي ما عارفاش ولدي يدير هادشي. الناس ما كيكذبوش عليها المهم كلهم هكا. يلا نزيد. لا سيدي انا شي مشكل يا ماشي مشكل الدراري. والله شنو وقع لك ولدي؟ ما عرفت شنو كاين. انا ديما داير لي المشاكل، ديما داير لي هاد المحنة، ديما المخزن دخل عليا. شكوى الله تعالى. كيفاش القصة ديال هاد صاحبنا صاحبي؟ حنا مقاولين هاد النهار البارح، كل البارح داك الفيلم باقينا عارفين على الزمان. وياه الثاني ولينا ما بقيناش عارفين على راسنا حتى شنو درنا. صبحنا هاد الصباح العالم تيتشكى منا، الكروه كاملة لو انتو يا صاحبي عرفتي صاحبي هاد الصباح صاحبي صباح العالم اول مرة. عليكم. فين اخوتي؟ ايش يا بتاع طيحنا صاحبنا بوز اللي كنقول لكم اللعبة. ايوا هو الحكومة صراحة كينساجياري ديك خيتي عاوتاني ما مدروينه، ديك صاحبنا رمان عاوتاني وجهي كيتلبد. لا دايما وحلتي حنا ذكرى ايوا مشكل حنا معاه. ويلي حتى حنا ذكرى لو بينا، حتى حنا شادين حتى داك ختنا وشنو درنا لها؟ لا دريس ما تقولش هاد الهضرة اصاحبي. ايوا تتصنتوا الشرفة اللي البارح كنهضر معكم ما سمعتونيش، ولا تشي هاد البوز واش جبتكنا ولا ما جبتنا شي معاه. مالو بوزي مالو مالو هكذا هادشي كاين. راه صاحبي راه حامق. شنو الحامق؟ زعما انت ما اخبارك والو. ما اخباري حتى حاجة. ما اخبارنا والو. شوف انت شنو الحامق؟ شنو كاين؟ يا خيتي هضرتي معاها كتفهم مالها؟ قدام الخوت حتى هي دوزها ضربها لوجهها ومشى لعندي عايز داك الشيء وما نضحش انت بهذا الشيء كامل. اتقعد يلا نعاون العافية ما صغار زين. سلام، كيف بقيتي؟ مزيان؟ انا فاطمة زهرة، ما عرفتينيش. بقات شي مزيان مصابة شي بخير. رجلي لاباس الحمد لله. الهلا يخطيك. سمعتي كيف بقيتي شاغل بالي وبغيت نشوفك نهضر معاك شوية وصافي الا بغيتي. اوكي ان شاء الله صافي. نبقى ان شاء الله نمشي نشوف. لا من تما نخرج عندك نتلاقى. يلا انا جيت. صافي الله. نشوفوك ان شاء الله. ليل سعيد. يلا طيب يلا باي. بالصحة. وسوف أسلم أنا هو صعبت. السادسة والرابعة. برا 400 داخل شات. خصكم تحاولوا معايا ما امكن تشدوا لنا هاد عز بوزي ضروري، راه حمقنا. الله يجازيكم بخير، حاولوا تشدوا الاماكن ديالكم. انا غنتصل بديك دريس غنشوفوه راه عيط لي قال لي راه كيراقبو، غنشوفوا شنو دار معاه. يلاه شكرا. الفكرة داخل، سمحوا لي. الو الو دريس، مزيان. نعم لا اش لا راه تما، لا راه تما شافو، الزنقة 29 دار 78. كاين تماك. خليك معاه، خليك معاه، خليك معاه، ما يفلتلكش، ما يفلتلكش، خليك معاه في الحراسة ديالك. انا متجه انا والعناصر ديالنا. يلا دابا tout de suite، tout de suite احنا معاه. واخ صافي العالم، يلا. نعيطوا شي عويطه. لا لا نعيطوا شي عويطه. نمشيو بحالاتنا. لا حطاكم في الدنيا اخي، عيال ما يسرقوا يجريو هكاك والو يا اخي، نوب قوي. والله غير ما تخافش، والله ما تخافش اصاحبي، زيد. فينهم فينهم؟ لا اشي. جاوب، سير بحالك من هنايا، راه عنده باب الدار وحده، راه ما عندوش مناش. سير انت بحالك من هذا الشيء، سير انت بحالك من باب الدار، راه فين الناس. شوف انا هما بغاو كي غندير خدمة صعيبة. شد خالد عزيز. زيد لالا، زيد زيد سير بينا لالا، سير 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 لالا سير. غير السلعة ديال هادشي، غير بشوية، غير التليفون اساسا نصهم من صاحبي. راني عارف نفس غير بشوية على البياس ديالي رزقي كنبيع وشي خبز. شتاك مخليني انا وبوزي داير حاله في هاد الدروبه. وانا سول عليا فاس كاملة تقول لك هذا كيبيع التليفون، اش غنسرق الله يهديك هادشي. المهم كذب علينا، ما كاينش هنا، ما كاينش العلاوي تما، داك راه باينة كذب علينا. يلا العلاوي، يلا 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 العلاوي، يلا. ياك عشير انا عاد ضرب حاجة اللي سقيت هزها انت. يا كاين تما بوزي ما باليش بوزي تما كاين الصراحة تقول عم بغيت نقمر وما تقمر عليا ما تقمرش واش عويطات معاهم قال لي يا رب يا رب. لا ديال الغارة ثلاث جماعة. راك مريضه. ماما رانا غير غنوصل معاك وغنخرجك عافاني. لا خرجتي ما تاكليش المشاكل. راه عليا بحق عليا تسخرج والله يا ماما. عرفتي شحال راس بيا صاحبي انا مصيبة ديك الفكرة ديالي بيك ذاك النهار. وقف هبط امو شي. والله يا ماما نعم انت تخسر. عندك شي مبحث من نجيبو؟ عندي وعندي مخيط. انا غير على واحد هنا. مي وخلاتينا عليك شنو مالك؟ انت شوية عيطوا لي قالوا لي امك راها مريضه. مريضه طيحت. ما شربتيش الدواء فوقتو؟ لا شوية. واخا قلت لخديجه تشربك الدواء ما شرباتولكش. لا شربته انا غير بوحدي. انا جيت كنسبك خليت الطبلة القدام مازال محطوط وجيت كنسبك. وانت ما شربوه. ايوا ضروري دابا شوية. الله يخليك دابا يخطا شوية. انا نوض نصوب لك الدواء امي. الو فين اخويا؟ لا يلا ما تعطلش. انا حدا بلايص اللي قلتي لي. قلتي لي بعيد عن المنطقة اللي كتسكني واش هاكا خرجي وانا نتسنى يلا نص ساعة تكوني عندي. واخا انا شوية ونجي عندك. انا عند دار جداتي دابا. يلا باي. يلا انا نتسنى. سلام. ماما انا غنمشي. فين غتمشي؟ شنو قلت لك قبيل؟ قلت لك رانا نوصل معاك وغنخرج. سيري دغيا قبل ما يجي داك صافي راه ما دغيا باش نمشيو بحالنا نمشيو بحالنا في الدار. صربي راسك. تحمقني هاد البنت. شربي بدل. فين هذا؟ عقلتيش عليه؟ من اخويا. زيد الله تخسر امك دير معك زيد زيد راسك يا زيدي انا نعطي لامك لوجهك زيدي شتي الصباح. زيدي اش من عافاك خايوني بحال ما كان يا سيدي. هذيك فوزي هذيك نغوصها فوزي. والله ما تفك معاك نغوصها ولا خسر ما باش تكبر عليك. هي هذا فوزي. هكا وليدي. هادي لا تعطيه. كيصوني والو، واش كطوب علينا ولا شنو؟ جاوب. داير بنيته القراية مع القراية وكي داير يونس. هو يونس راه ملي كيمشي الصباح ما كيجي حتى الليل. بنيته مع القراية. وراه شوية امي شوية حنا غاديين معاها شوية. ما عرفتلكش شوية. خالتي خالتي هذيك المحرم جا قال لك شفتو فين؟ لا فراس الدرب. هذاك المحروق اللي كيكون هنايا اللي تعرض لفاطمة الزهراء هذيك النهار هو الدهالي. مالو مالو والله مالو يجي البوليس يدك. انا نعيط لواحد السيد. الو ولدي يا شاكر، اتقني اخويا انا مساوكه بنتي الثاني ديك المسخوطه. ياك هو مأكده منه هو. شاف الدري في الحموجي كيسبك. اتقني يا وليدي اتقني انا مساوكه. صافي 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 طاح طاح. سيبها هذه سيبها. هذيك راه هذيك انا هنايا. انا راه شوف انا على هذه تبعك حتى لجهنم. انا سيدي الشتيه هي اللي كنبغيك وكنموت عليك وبغيت نتزوج. ما تخافيش ما نخسركش ما نضربك. شوف اما تزوجتيش بيا اما نقتلك ونقتل راسي، ما خاسر حتى شي حاجة يا ناي. الله يسلمك المنشار. انا الله يسلمك المنشار. اجي زيدي زيدي. باش نقول لك دابا انا جلس جلسي دابا جلس اللي محمقه انت شنو دار لك؟ والله تنحيد لك ركابك عادي، انا ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل انا. سهل عليك اخويا. الله يسهل عليا باش يسهل عليا نتزوج بك ولا نسنيك ما خاسر حتى شي لعبه. ما درت لك والو راس امك نحيدو لك انا ما عنديش مشكل. ما درت لك والو. الله يسكتي. ما عرفناش فين مشى. المهم يلا غير تجب بالزربه علينا. يلا حنا كنسايبو، حنا في الانتظار ديالك. يلا ما تعطلش علينا. خطير خصنا في هذه المنطقة. بس حاولوا ما امكن ما نديروا الخطة هاد العشية ان شاء الله. سلاحك خصنا نفقدوا هاد العشية غنديروا له الحل دابا. يلا شوف كنديرها معايا نطلق دابا. يلا يلا شوف على مشكلة كي داير. انا قلت لك سابع خاطري انت عاد اش غيرغب فيا، اش غيرغب فيا. انا جالس معاهم، انا جالس ما درت والو، ما داير والو انايا. زيد ما تخافيش ما تخافيش ما تخافيش. سير سير ماشي. هانيه كلشي غيدوز الحبس كيكون. زيد صعب، واش بغيتي تحشم انت؟ واش بانت لك حتى في السيدة باغي ديها انت ولا لا؟ صاحبي زيد صوت الوليد الحمد لله لطفوه صافي. هذاك كتسنى 20 عام د الحبس، هذاك ما كاين مناش خاف. يلاه.